2021 فترة من أصعب الفترات اللي مرينا بيها. كان عندي توقعات كبيرة وعزيمة أن أقلب الموقف لصالحي بالرغم من صعوبته، بس الموضوع كان أصعب مما كنت متوقع، ولا حتى في حد كان متوقع اللي هيحصل. سهل إني أقول إن ال6 شهور اللي فاتوا كانوا صعبين. ناس كتير عانت، ومع الكوفيد واجهنا عدو ما شفناش زيه من قرون. فضى الشوارع وغير موازين القوى العالمية وجبرنا نعزل نفسنا ونمشي على قوانين صعبة عشان نحمي حياة غيرنا. كتير مننا فقدوا ناس بيحبوهم وبيوتهم وشغلهم وأملهم في مستقبل. كتير مننا محبط وحاسس بفراغ. الوباء ده أثر على كل شخص بدون استثناء. كل 7.8 بليون شخص ليه قصة مختلفة يقولها عن الفترة اللي فاتت. النهاردة عايز أشارك قصتي معاكم. في بداية السنة كنت حوشت فلوس من الفريلانس وبعت معداتي وجبت معدات أرخص، وقررت أطلع على جزيرة بالي، بس كانت قافلة وفي توقعات تفتح آخر يناير. فطلعت على روسيا مع صاحبي لأنها كانت الوحيدة اللي فاتحة وقتها. كنت عايز أركز على اليوتيوب وأتعرف على البلد عشان نطلع مع بعض رحلة في الصيف. بس روسيا كانت قاسية جدا للتصوير بسبب البرد، ومع ذلك حطيت كل مجهودي عشان أكمل شهر وأطلع على بالي واستقر هناك. كنت حاسس إني قربت أحقق حلم، بس بالي قفلت السنة. الفلوس بتقل والشغف للتصوير بيموت، وبدأت أحس إني بنزل فيديوهات لمجرد الاستمرارية، لأني حاسس لو وقفت التفاعل بيموت واللي بنيته بيتهد. ولكن اللي حببني في التصوير من الأول إني باخد وقتي في كل فيديو وأعمل فكرة جديدة وده ما بقاش موجود. بس كملت وحاولت أكتر في روسيا، لكن الناس مشاهداتي للفيديوهات قلت جدا والإحباط بيزيد. رجعت مصر عشان أقدر أحافظ شوية على الفلوس اللي فاضلة، وكان ساعتها رمضان داخل، ففضلت في مصر وبدأت أحط تركيزي في التمرين لحد ما دولة تانية تفتح. الجيمات كانت قافلة، فركزت على التمرين بوزن الجسم، وكان من أحسن الحاجات اللي عملتها لأنها خلتني أستغنى عن الأوزان وأقدر أتمرن في أي مكان في العالم وفي أماكن مفتوحة، مش شرط مكان مقفول. حاولت الفترة دي أعمل أفكار جديدة، بس كنت تعبت نفسيا من التفكير في اللي جاي وهل هنجح ولا لأ، وبدأت أتعب جسديا كمان. جه بصيص أمل ولبنان فتحت، فقررت أطلع على هناك قبل ما فلوسي تخلص وأصور وأحاول أنفذ رحلة ليكم تدخلي دخل أكمل بيه شغفي. جهزت نفسي ودفعت التذكرة والPCR عشان أروح وأصور وأعمل رحلة في العيد الصغير، ولكن لبنان تعلن إن هي هتقفل في العيد الصغير، فقررت أطلع تركيا. قمت مقدم ومجهز ورقي ومخلص التصريح الأمني والPCR ودفعت التذكرة، ولكن قبلها بيومين لما كنت بطلع إذن السفر بتاع الجيش تطلع تركيا من البلاد المحظورة، ولازم تصريح أمني 21 يوم للناس اللي في سن التجنيد وأدوا خدمتهم. طبعا الفلوس عمالة تقل وبتضيع على الفاضي. مديت التذكرة أول مايو ودفعت الفرق واستنيت 21 يوم تاني عشان أسافر. ميعاد السفر قرب وفاضل لي 6 أيام وأكون في اسطنبول وكل أمل، ولكن صفحة الانستجرام اتعطلت وتهدلي كل اللي بحاول أبنيه، والخيط اللي بيوصلني بالناس اتقطع. طبعا متخيلين قد ايه نفسيا كنت متضايق. حطيت طاقتي كلها في الصفحات التانية وبدأت أبني من الأول، لكن الوقت مش كافي إني أوصل للناس عشان أعلن عن رحلة جديدة وأقدر أدخل دخل أكمل بيه. فمحاولاتي لتنفيذ رحلة ما كانتش ناجحة لأني مش عارف أوصل للناس وبحاول أبني صفحتي من الأول. طلعت إقامة في تركيا وفضلت بصور فيها وبحاول أبني اللي اتهد، ولقيت حد يساعدني أرجع الانستجرام، بس اضطريت ألف 3 قارات عشان أرجعه، ورجع بالفعل آخر الشهر ده. وحاليا بحاول ادور على بروجكتس تصوير عشان اقدر اجيب دخل اكمل بيه شغفي وابدا اسوق لرحله جديده نطلعها مع بعض. المشوار صعب وما زلت مكمل، بس ما تنسوش دايما ان كلنا هنموت ومحدش فارقه معاه انت عشت حياتك ازاي. فعيشها بقراراتك وشكلها بنفسك وامشي ورا اللي بتحبه. هتضحي بوقت وفلوس لكن مش هتكون متضايق لانها هتوصلك لهدف.
انا مقرر اني هكمل في مجال السفر واستخدم الملكه اللي عندي في التصوير عشان اكون من اقوى صناع المحتوى عن السفر في العالم العربي، وهفضل مكمل لحد ما اوصل للهدف ده. اشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.